الخير عليكم أزول فلاون. اليوم ندير لكم كيفية قديمة، ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. حنا القبائل نقولوا لها البريوجين الزيت، sorte de beignets mais pas vraiment des beignets، ندير بسميد. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تعجب la recette. ندير سمكتي تيديوث وقبوه زكية je crois قرن زكية ben la recette c'est pour toi. سعر ضيني سميد ارقاق 500 غرام هكذا، ازقن ورق ازقن الكيلو نسميد رقاق وين نوعرك وين وين الكيلو وين الميزان. ساعة غنجاو ضربة غنجاو تمتونت سخدم ثايا دما 4 تمتونت كاينه سخدم تا غنجاو تكمليت 4 ارني غشيطو هكايا هذا هكايا ازل وانشتا وبيضار ازقن هكذا. تا غنجاو السكر حيت شطوح الملح. نعاود بالعربية، عندي رطل تاع السميد، عندي مغرف وربع تاع خميره الخبز، عندي شوية مغرفه سكر، شوية ملح، عندي بيضة، نكسر البيضة هنا نديرها هكذا، نكسر البيضة هنا، وعندي هذا شوية تاع المارغرين. بعد نشوفوا كيفاش نديروها. عندي ماء دافع نعجن به، voilà pardon، نعجن نخلط كلش مع بعض. نخلط كلش مع بعض voilà. وكاين عرس في ال quartier دايرين حاله، شوفوا voilà شوية برك. هكذا بعد نخليوها ترتاح، نجمعها برك هكذا. نجمعوها هكذا. شوفوا جمعت، نخليوها ترتاح من بعد نعجنوها. انا هكذا جمعتها خلاص ولات عجينه. شوفوا voilà، شوفوا كيفاش جات. انا نخليها تشرب هذاك الماء، العجينة هذيك ترتاح. شوفوا انا نديرها هكذا ترتاح، نخليها ترتاح ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نعجنوها. شوفوا البنات العجينة تاعي طلعت، دوك نديكازيها هكذا ثوليا صرصغ اللوينيا. ندير شوية هكذا، ندير الماء ونعجن. كما درت لكم هذاك البغرير، بصح ماشي كيما البغرير، يجي شوية كيما المسمن، ما يلحقش. نعجن ندير الماء ونعجن هكذا، ندير الماء ونعجن. نكمل العجين هكذا حتى تولي العجينة تاعي مرخوفه. من بعد نوليو ندير لها لكم كيفاش تجي. من بعد نديرها هذاك ال morceau تاع تاع la margarine، تاع زبدة ولا مارغرين. انا نكمل ومن بعد نوليو. شوفوا كيفاش جاتني la pâte، جات كيما المسمن. ها شوفوا، ها تقدري تقرصيها هكذا. شوفي دوكا ندير لها هي تلصق. دوكا نبدا ندير لها هذيك الزبدة، ماشي بزاف هكذا، مغرف كبيرة نحب ندير لها هكذا باش تجي الصوت بزاف، سمحوا لي على الازعاج. ايما راني قدام طريق. voilà نعجن حتى تدخل هذيك الزبدة فيه. شوفوا voilà حتى تدخل هذيك الزبدة. شوفوا هاي دخلت. نكمل هذيك. شوفوا كيفاش ندير لها. شوفوا هكذا ندخلها دخل العجينة. دوك نخليها تاني ترتاح pour la deuxième fois، ومن بعد نوليو تشوفوها كيفاش نشكلوها، ومن بعد نخليوها تاني تخمر، ومن بعد نطيبوها في الزيت، نقليوها في الزيت. هادي la recette تاع يما ربي يحفظها، ديرها لنا كي كنا صغار، surtout هكذا في الشتاء كي نوضوا الصباح نلقاوها دارت لنا هاد الكيفية، ولا l'après-midi كي نوليو من المسيد. voilà شوفوها كيفاش جات، كيفاش ولات la pâte، ولات ملساء. ها جات très lisse هكذا. انا نخليها ندير لها sachet من الفوق، نخليها ترتاح، من بعد نوليو نشوفوا كيفاش نكملوها. شوفوا البنات كيفاش جاتني la pâte ان شاء الله. شوفوا شوفوها راهي خفيفة. شوفوا شوفوا نديرها هكا. دوكا نديرها هكذا، هي تصغر هكذا. ندير اذا حبيتو ديروا الزيت ولا شوية سميد، نديرهم هكذا حريبشات هكذا صغار، نديرهم كيما كيفاش نقولوا لها هكذا. شوفوا هاي تاع زمان، ندير لهم هكذا. شوفوا voilà هذه la pâte نديرها هكذا، نخليها تخمر. ندير هنا شوية سميد ولا شوية فرينه، نخليهم يخمروا هكذا، نخليهم يخمروا. كي يخمروا نقليهم مع بعض. انا نكمل ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نقليوها. شوفوا البريوشات تاعي كيف نقولوا لها بالقبيليه، راهم طلعوا. هذا نولينت ثورة عندي غتقلو جات دمتي دي غير الكوشة تولي مكت. شوفوا كيفاش كيفاش درتهم كيتقلاو. نقليهم هكذا في زيت سخونة. شوفوا خليتهم نقليهم هكذا. شوفوهم نقلبهم هكذا. شوفوا البنات كيفاش جاوني. خرج هذيك الكمية خرجت لي 25 حبه. ندير لهم هكذا sucre glace من فوق. شوفوا اذا حبيتي ديري تاكليهم بلا confiture، اذا حبيتي بالعسل، واش تحبي. voilà هاي الكمية اللي درتهم، هذه درتهم sucre glace باش نستقهوى بهم، باش نقهوى بهم الولاد. ان شاء الله الكيفية تاعي تعجبكم. نشوفوها هكذا الداخل كيفاش جات. شوفوا شوفوا جات روعه، جات كيما السفنج. شوفوا voilà جات روعه ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.